والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في الدين دراسة وأوضحوا معالم الهداية للناس فآنسوا به إناسا. أيها الشيوخ الكرام والطلبة الأعزاء، أخوكم محمد تقي ترجمان للصف السادس العربي لتقديم نبذة وجيزة حول المعاملات من الشفعة إلى الخنثى في ضوء الهداية مجلد الرابع في أسلوب رائع وثوب جديد تسهيلا للحفظ والضبط. فهذا الهداية ملخص شرح لبداية ملخص من القدور وجامع الصغير الذي من كتب الظواهر الرواية. فالهداية مجموعة مرقعة مما في المبسوط وجامع الصغير والقدور رواية ودراية لفظا ومعنى على أساليب العقل والنقل، ومرشحة بالدلائل والعلل والفروع والنظائر، ومصيقلة للأسئلة المعترضين بالأجوبة القاطعة لإمام برهان الدين أبي الحسن علي بن أبي بكر المرغلاني، متولد سنة 511 ومتوفى سنة 593 بسمرقند، وله تصانيف عديدة ومن أشهرها الهداية، وكذلك له أساتذة عديدة ومن أشهرها عمر النصفي المفسر. مدرسنا لهذا الكتاب الجليل الشيخ صابر الرحمن الجوزي حفظه الله، وأعددناها تحت الإشراف شيخ يونس منتصير حفظهم الله ورعاه. ومن منهجنا الذي نهجنا في إخراج هذا التشجير وهذا العمل، أولاً أضفنا الصورة العملية في بداية كل مبحث، فهذا هو كتاب الشفعة وهذا الصورة المتعلقة بها. ومن منهجنا كذلك بيان التعريف لغة وشرعاً لكل مبحث، فهذا الشفعة تعريفه لغة الضم، وشرعاً تمليك البقعة بما قام على المشتري جبراً عليه، وكذلك بيان الثبوت من القرآن والسنة، وكذا هذا الشفعة وثبوته من سنة النبوي حديث مسلم، وكذلك بيان العنوانات الرئيسية ما يؤخذ به المشفوع، فذوات القيام بالقيام وذوات الأمثال بالأمثال، وكذلك ما تمثل العنوانات الرئيسية ما تجب فيه الشفعة، ثم كون العقد صحيحا وغير منقول، وكون العوض مالا، وعقد المعاوضة مبادلة أصالة لا طبعا. وكذلك منهجنا بيان الاختلافات ومما امتزنا به وهو بيان القول المفتى به كما في الحيلة المختلف المشهورة، وكذلك في كل اختلافات الهداية. وهذا من عنوانات الرئيسية المبطلات الشفعة الأربعة، والنقصان في التوابع المبيع له قسمان، إما بفعل أحد فهو مضمون وبفعل غير أحد غير مضمون، وكذلك المسائل المتفرقة. فهذا نعم هذا هو حاصل البحث، كتبناها في عدة أسطر محتوية على ما كان في عملية التشجير. وهذا كتاب القسمة والصورة مناسبة متعلقة بها. فالكتاب القسمة كذلك يحتوي على التعريف والثبوت والشرط والسبب والركن وشرائط القاسم كذلك الثلاثة: العدل والعادل والعالم بالقسمة، وكذلك الأجرة القاسم والاختلاف فيها، وبيان قول المفتى بها عند أبي حنيفة، فهذا هو قوله القول المفتى بها، ما لا يقسم جبرا، وكذلك المسائل المتفرقة. وهذا هو المحايات المحتوية على التعريف وأنواعه وثبوته من القرآن العظيم، وكذلك كيفية القسمة وقول المفتى به قول أبو يوسف عنده رحمه الله باعتبار القمة، وكذلك دعوى الغلط والاستحقاق، وكذلك هذا هو حاصل البحث في عدة أسطر مما كان محتوية في عملية التشجير. فهذا هو كتاب المضارعة والصورة متعلقة ومناسبة بها. كتاب المضارعة كذلك يحتوي على التعريف لغة وشرعا
وكذلك الثبوت من الحديث النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، وشروطها الثمانية عند الصاحبين رحمهم الله. وكذلك الصورة الأربعة الجائزة للمضارعة، وكذلك الخيارات لرب الأرض 3 خيارات. نعم هذا هو حاصل البحث في عدة أسطر أدرجناها. فهذا كتاب المساقط وصورة متعلقة بها. فالمساقط شرطا وخلافا كالمضارعة، وحكمها عند أبي حنيفة غير جائز، وعند الصاحبين جائزة، والقول والفتوى على قولهما. وتعرفها السقف وشرعا بما قام المشاركة بما قال الأشجار ما تجري فيه المساقط. فالمساقط والاختلاف فيها بيننا وبين الإمام الشافعي رحمه الله فيما يجري في المساقط. والفرق بين المضارعة، الفروق الأربعة بين المضارعة والمساقط. وهذا هو حاصل البحث في عدة أسطر. كتاب الضبائح، هذا هو كتاب الضبائح والصورة المتعلقة بها. فالكتاب الضبائح يحتوي على التعريف والثبوت وشرائطه والعروق التي يقطع ويجب قطعها في الذبح، وأنواعه. كذلك الإسنان له نوعان: الأصول السبعة لعدم حل الحيوانات، وكذلك المكروهات الذبح، وزكاة الجنين والاختلاف فيها، والأقوال المفتى به. وهذا نتيجة البحث في عدة أسطر. كتاب الأضحية والسورة المتعلقة المناسبة بها. وهذا أدرجنا في هذا الكتاب التعريف لغة وشرعا، وثبوته من القرآن والحديث النبوي الكريم، والحكمه، وكذلك القول المفتى به، وأيام الأضحية ووقت الأضحية، وكذلك الأحكام متعلقة بلحم الأضحية 3 ما لا يجزي عن الأضحية. وكذلك حاصل البحث في عدة أسطر. كتاب الكراهية والسورة المتعلقة بها. فكتاب الكراهية يحتوي على الحكم، وكذلك القول المفتى به، وكذلك المأكولات وآلة الأكل، وكذلك الملبس، وكذلك الجلوس في مجلس المعصية وحكمها، وكذلك الأحكام فصل في الوطء والنظر للرجل إلى المرأة غير الوجهين جائز، حرام من الرجل إلى الرجل جائز سوى ما بين السرة والركبين، ونظر المرأة إلى الرجل كنظر الرجل إلى الرجل، وكذلك نظر المرأة إلى المرأة كنظر الرجل إلى الرجل. فصل في الاستبراء يحتوي على التعريف والسبب ومدتها. فهذا حاصل البحث في عدة أسطر. فهذا كتاب إحياء الموت والصورة مناسبة لها. فأدرجنا تحت كتاب إحياء الموت تعريفها وثبوتها من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرائطه، وكذلك حرائم من الآبار والقناة وغيرها، والأنواع المياه، وكذلك أضفنا فيه أنواع المياه وأنواع الأنهار ومسائل المتفرقة. فالتصرفات 10 الممنوعة للشركاء في الأنهار. فهذا حاصل البحث. وهذا كتاب الأشربة وصورة متعلقة بها. فالكتاب الأشربة يحتوي على التعريف لغة وشرعا، وكذلك الأقسام الأشربة 4 المحرمة، والأحكام متعلقة 10 بالخمر، الأصول 3 في طبخ العصر، وكذلك وأحكامها، وكذلك كتاب الصيد وصورة المتعلقة بها. فهذا الكتاب يحتوي على التعريف لغة وشرعا، وثبوته من القرآن والسنة، وشرائطه، وكذلك شرائط الاصطياد الكلب المعلم، وكذلك آلة التعلم في الكلب وفي الطير والفرق بينهما، وصورة للحي للصيد الحي الذي يدرك حيا. وهذا حاصل البحث. وهذا كتاب الرهن الصورة المتعلقة بها. فكتاب الرهن يحتوي على التعريف لغة وشرعا، وثبوته من القرآن والسنة، وكذلك شرائطه وحكمه وثبوته وشرائط 4. فهذا عنوانات الرئيسية: هلاكة النقود المرهونة، وكذلك الاختلاف فيها، والأقوال المفتى به، والأحكام المتعلقة بالمرتهين، كذلك عدم التمكن البائع، الحبس إلى الاستيفاء، وكذلك التعدد في الرهن، التعدد جانب الرهن جائز، والتصرفات 6
التي مع أحكامها: بيعه، عتق الرهن والتدبير والاستلاد والاستهلاك والإعارة، ما لا يجوز ارتهان به. والقاعدة الأصلية: كل ما لم يكن مضمونا فلا يجوز رهنه. فهذا هو حاصل البحث في عدة أسطر.